ابن قتيبة يروي في الإمامة والسياسة في الجزء الأول في الصفحة 5، وكذا ابن سعد في كتابه الشهير الطبقات الكبرى في الصفحة 667، يقول أو يرويان أن العباس عم رسول الله صلى الله عليه وآله قال لعلي عليه السلام في تلك الأثناء لما كان أبو بكر وعمر وأبو عبيدة والأنصار مجتمعون في سقيفة بني ساعدة وعلي صلوات الله عليه مشغول بتجهيز رسول الله، جاء العباس إلى علي بن أبي طالب وذكر له هذا الأمر وأراد أن يسبق القوم بصفقة البيعة، فقال له: يا علي قم حتى أبايعك ومن حضر، يعني ومن حضر عندنا ها هنا من الثلة المؤمنة الذين بقوا إلى جوار أهل البيت وإلى جوار الشرعية، فيقال: عم رسول الله بايع ابن عم رسول الله ويبايعك أهل بيتك، فإن هذا الأمر إذا كان لم يقل. جاء العباس بخطة يراها ذكية يقول فيها لعلي بن أبي طالب: قم حتى أنا أبايعك والثلة الذين معنا، سلمان، مقداد، عمار، أبو ذر، الزبير، من أشبه، قم حتى نبايعك. فيقال، يشتهر في أوساط المسلمين: عم رسول الله بايع ابن عم رسول الله، وهذه تكون حجة محرجة، وبالتالي إذا تم هذا الأمر فإنه لم يقل، يعني لا يقيل أحد هذه البيعة، لا ينقض أحد هذه البيعة، فالجميع يأتون ويحتذون حذوي ويبايعونك، فدعنا نسبقهم، هيا. فبماذا أجابه علي صلوات الله عليه؟ هذا الرجل العظيم الشريف الزاهد الذي يأنف أن يقوم بمثل هذه الأمور الماكرة، بمثل هذا المكر، ماذا أجاب علي صلوات الله عليه؟ قال علي عليه السلام: ومن يطلب هذا الأمر غيرنا. وفي لفظ آخر: وأحد يطمع فيه غيرنا. وكأن عليا صلوات الله عليه هنا يقول: أنا لست بحاجة لأن أقوم بمثل هذه الأمور التي يقوم بها الصعاليك، أنا قد بويع لي في يوم الغدير، فلست بحاجة إلى أن أطلب الأمر، يعني ألهث وراء الأمر، وراء السلطة، وراء الخلافة. الأمر يعني الخلافة. فمن يطلبه غيرنا؟ من له حق في أن يطلبه غيرنا؟ أو يطلب هذا الأمر غيرنا؟ وأحد يطمع فيه غيرنا؟ الناس مفروض أن يكون عندها عاقل فتفهم أنه هذا هو المعين من الله ورسوله، خليفة شرعي منصوب، فكيف يسمح لغيره بأن يطمع في الأمر، أن يطلب الأمر؟ قال علي عليه السلام: ومن يطلب هذا الأمر غيرنا. وفي لفظ آخر: وأحد يطمع فيه غيرنا. قال العباس: أظن والله سيكون، أظن والله سيكون، يعني العباس يقول: نعم سيطلب هذا الأمر غيرنا، غيركم أهل البيت، غيرك يا علي بن أبي طالب، وبالفعل سيقومون وسيدبرون أمرا بليل ويزيحونك عن مقامك. ولا ننسى ها هنا موقف علي صلوات الله عليه مع أبي سفيان. أبو سفيان أيضا جاء في هذه اللحظات إلى علي بن أبي طالب وطلب أن يبايعه، قال لعلي: أبسط يدك أبايعك، لأن أبا سفيان كان عنده شيء من تقاليد أهل الجاهلية.
هو رجل منافق لا شك، كافر، لكن كان عنده شيء من تقاليد أهل الجاهلية، وتقاليد أهل الجاهلية لا تسمح للوضيع بأن يتسيد على الشريف، على من هو أشرف منه، أرفع مقاما منه، في المقاييس القبلية الجاهلية. فأبو سفيان كان ينظر إلى كل من أبي بكر وعمر على أنهما من الأراذل، كما بينا في نفس هذه السلسلة في بعض المحاضرات السابقة، أن أبا سفيان لما بويع أبو بكر بماذا نطق؟ قال: ما بال هذا الأمر في أذل بيت في قريش؟ ما بال هذا الأمر؟ كيف تنتقل الخلافة والإمرة والحكومة إلى هذا البيت الذليل، بيت ابن أبي قحافة من عشيرة تيم؟ على أي أساس؟ ما كان يسمح، ما كان يتحمل أن يرى هؤلاء الأراذل سادة عليه. أما بنو هاشم كان يتحمل، لأن بني هاشم بيت مجد وشرف في الجاهلية والإسلام، وهو كان يعتبر نفسه أيضا من بيت من بيوت الشرف. فإذا دار الأمر مدار بين أن يبايع لبيت بني هاشم وبين أن يبايع لتيم، يقول بنو هاشم أولى. هذا من جهة. ومن جهة الثانية أراد أبو سفيان بنحو ما أن يحدث شيئا من القلاقل والفتنة في المجتمع الإسلامي، يكون هنالك خليفتان، فيقع صراع وحرب أهلية حتى يقضي على الإسلام بعد رسول الله صلى الله عليه وآله. فجاء إلى علي بن أبي طالب وطلب منه أن يبايعه، أن يبايع هو لعلي. فبماذا أجابه علي صلوات الله عليه كما نجده في نهج البلاغة؟ أجابه قائلا: شقوا أمواج الفتن بسفن النجاة. ورفض أن يبايع له بهذه الكيفية. ليس علي بالذي يقبل بأن يبايع بمكر وفي دوائر خاصة في مؤتمرات انقلابية كالذي حصل في سقيفة بني ساعدة. يريد بيعته أن تكون بيعة على رؤوس الأشهاد، ويأتي لها الناس طوعا لا كرها. لنقارن هذا مع بيعة أبي بكر ولنلاحظ كيف أن بيعة أبي بكر كان أمرا دبر بليل، جرت في مؤتمر انقلابي، ثم بعد ذلك استدعى هؤلاء الانقلابيون عشيرة بني أسلم 300 عنصر، جاء هؤلاء واقتحموا المدينة المنورة وفرضوا على الناس، ستأتي الروايات في هذا، أخذوا الناس وخبطوهم خبطا، وكانوا يأتون بهم لكي يبايعوا لأبي بكر في المسجد النبوي الشريف. إذن تمت هذه البيعة قهرا بالسيف. علي لا يقبل هذا الأسلوب. ليس علي بظالم بمتجبر بمستبد كحال أبي بكر ومن يوالي أبا بكر من الحكام الظالمين المستبدين الذين تجدونهم يا أمة الإسلام إلى اليوم يحكمونكم. هاي حكام الدول العربية كلها شوفوهم، والحكام الدول التي تسمى بالدول الإسلامية أيضا، ولا شك أن الإسلام بريء منهم. هؤلاء مستبدون. كم دبابة والبيان رقم 1 ويصير حاكم، خلص انتهينا. أما أنه تكون عنده عزة نفس كعلي بن أبي طالب والأئمة من ذريته صلوات الله عليهم، وينتظرون أن تعي الأمة بنفسها حقهم في أن يرثوا رسول الله صلى الله عليه وآله في منصب الحكم، في منصب إدارة الأمة، قيادة الأمة. ينتظرون أن الناس هم يعون هذا الأمر ويفهمونه ويعرفون أنه تكليفهم الشرعي، فيأتون إلى بيت النبوة ويطرقون الباب ويقولون: يا أهل بيت رسول الله ابسطوا اليد لكي نبايعكم.
هذا الذي كان ينتظره أئمة أهل البيت، هذا الذي كان ينتظره علي صلوات الله عليه. الأمة خذلت، الأمة أهملت، فتحت المجال للمنافقين والفاسقين والمنقلبين على أعقابهم والجبابرة والمستبدين، بدءا من أبي بكر وانتهاء بحكامنا اليوم. فتحت المجال لهؤلاء، فكان الحكم لمن غلب. وهذا نص أيضا ورد في بعض متون فقهائهم، فقهاء المخالفين البكريين: الحكم لمن غلب. خلص، من يقتل خليفة الأمس ويجلس على كرسي الخلافة أو عرش الخلافة نبايعه اليوم ولا نعترض، نسلم أمرنا. ومن يأتي ويقتل هذا الخليفة يصبح هو الحاكم، وهكذا. فإذا الشرعية هي شرعية القهر والغلبة عند المخالفين. أما الشرعية عندنا نحن المسلمون، شيعة أهل البيت الطاهرين صلوات الله عليهم، شرعية سلالة آل محمد صلوات الله عليهم، الذين نص رسول الله على أنهم خلفاؤه. وهذا يوجد في البخاري، في مسلم، في كل الصحاح، أنه يأتي 12 أميرا كلهم من قريش. من هم هؤلاء 12؟ لا أحد سوى الأئمة 12، أولهم علي وآخرهم المهدي صلوات الله عليه وعجل الله تعالى فرجه الشريف، الذي ما تبقت إلا أيام وسيظهر إن شاء الله، ويحمل لواء النصر، ويدعو الناس إلى إعادة عهد جده المصطفى صلى الله عليه وآله، ويقيم الدولة الإلهية المحمدية النبوية على الأرض التي يتساوى فيها كل البشر، ويعيد إلى الناس رحمة محمد صلى الله عليه وآله، الرحمة المهداة إلى العالمين، وعدل علي بن أبي طالب